فوالا لا سيونس الاولى كنت مسجلتها. دونك لي زيتاب بور كريي ان كونت شي زوم في لو سيت يو اس تاع زوم. On les a vus في l'enregistrement الاول. Je vais le mettre في la page Facebook ان شاء الله. Ceux qui n'ont pas eu le temps de tester, de faire, de créer, يقدروا يروحوا يتبعوا les étapes باش يكريو الكونت تاعهم. C'est pas très compliqué, c'est en testant au fur et à mesure que vous allez découvrir l'ensemble. Alors نشوفوا برك rapidement اللي حاب يدير une chaîne YouTube تاني سي فاسيل. الا عندك كونت جيميل ديريكتومون تحط جيميل تاعك هنا يبان لك ديريكتومون يدخل لك يفتح لك هاد الكوتي راهم الجهه الفوقانيه لو كوتي دروا. هنا يعطي لك يدوموندي لك اعطي ان نو لاشين. الا كان ماكش تستعمل هذيك لاشين باسمك تعطيو اسم وتحطوه هنايا وديري انشاء القناه. هذا مكان سي با دو تو كومبليكي. بعد ما ديروا انشاء القناه في تخصيص القناه باش تعاودوا ديروا صوره هنا تجيكم هاي لاشين يوتيوب تاعكم سي بون. وهذا الملف المرفق راح اللي يحب سولوي كي انتريسي نقدر نبعثه لكم فيه الخطوات هذوما اللي رانا نشوفوهم في هاد لا بريزونطاسيون. نروحوا نديروا هاي لك تحميل فيديو. هذا مكان تروحوا لهنا هاد ليكون دون في تخصيص القناه بيرسوناليزاسيون دو لا شين. هذيك كي تجيكم ان فرونسي تجيكم هكذا فو كليكي تروحوا تخيروا لاغيير بلان تاعكم تاع لا شين يوتيوب من الفوق. ومن بعد باش تكونوا وجدتوا اون فيديو كيفاش ديروا اون فيديو دو بريزونطاسيون غير بلا سال زوم هذه وحدكم تفتحوا لا سال تفتحوا الفيشي تاعكم باوربوينت ولا بي دي اف ولا اللي جات تسجلوا روحكم ديروا انغيستري. دايوغ راكم تشوفوها بلي عندكم لو بوطون انغيستري. تقدروا تسجلوا لا بريزونطاسيون تاعكم وحده يخرجها لكم فيديو وتقدروا تبعتوها في لاشين تحميل فيديو. هنايا تكليكيو يعطيكم لا مان باش تخيروا لا فيديو من الاورديناتور وتبعتوها لاشين يوتيوب وبعد تبارطاجيوها سواء في بلوغر اللي راح نشوفوه دوك شويه هكا ولا في جوجل كلاس روم. جوجل كلاس روم كي تري تري انتريسون. ولا يعطيكم لو مويان باش تحطوا دو كونتوني ايدوكاتيف تاعكم وميم باش ديروا دي دوفوار كومبوزيسيون اون ليني. هذا سي بور سا كي لي بيان. باش تلقاو جوجل كلاس روم اون فرونسي ديروا جوجل كلاس روم في جوجل يدخل لكم ولا بالعربيه صوفوا في جوجل ويدخل يعطيه لكم. فوالا تدخلوا تجيكم هاد لا فونيتر كي تكونوا مكونيكتي بالجيميل تاعكم يدخل لكم ديريكتومون لهاد الصفحه هادي. باغ كونطخ كي ما تكونوش كونيكتي يدوموندي لكم تتكونيكتاو. نروح نبدا نحط المحتوى لا كلاس نكريي لا كلاس ديالي في جوجل كلاس روم. ندير بلوس تشوفوها نتوما جوجل كلاس روم هكا عامل يكون في الاول فارغ باسكو تكونوا مازال ما درتوش قسم. تروحوا لبلوس دونك فوالا نضغط على بلوس ومن بعد نروح كي تجيني بلوس عندي دو شوا سواء الانضمام الى الصف ولا انشاء صف. باسكو علاش لي زيليف تاعكم كي تكونوا نتوما درتو قسم في جوجل كلاس روم تعطوهم برك لو لين هما واش يروحوا يديروا يروحوا لبلوس هما تان لازم يتكونيكتاو في جوجل كلاس روم يروحوا لبلوس يروحوا برك الانضمام سيتادير باش يدخلوا للقسم ديالكم. الوغ نتوما اون طونك بروفيسور اون طونك اساتذه راح ديروا انشاء صف. تكليكيو على انشاء صف ويعطيكم تجيكم هذه احنا جاتنا بالعربيه مي تقدر تجيكم فرونسي. تكليكيو برك على جاكسبت هنايا بلي راكو تاكسبتي ولا فوالا الاخرين لي كونديسيون اي تو سا نضع علامه صح داخل المربع ونتابع. وهنا يعطيكم لا مان باش تكتبوا لا كلاس تاعكم واسمها قسم الاعلام الالي ولا قسم اللغه العربيه كلاس دونجلي بروميير اني كلاس دونجلي كاتريام اني اي انسي دو سويت. هنا تحطوا الاسم تاع القسم والموضوع واش راح ديروا في هذا القسم زعما نقولوا لا غرامير ولا حاجه ولا تعاودوا تحطوا ديريكتومون الاسم في الموضوع تحطوا الاسم تاع لا كلاس وديروا كونتينيو انشاء. تكليكيو على لتحت هنا انشاء فوالا ومن بعد تجيكم لا سال تاعكم بالاسم كيما هنا تكنولوجيا التعليم هنايا. ودوك راح نشوفوا انا لي سال اللي درتهم كيما هذه ماشي دوك انا ماشي قسم تاعي بصح انا جي كريي في جوجل كلاس روم جي كريي دي كلاس بور لي انسينيون. هنا راح يكون عندكم هذا الفضاء دوك نشوفوا الوغ جاكم وهذا الكود اللي رانا نشوفوه هنا راكو ان شاء الله نعطي لكم ميم لو بي دي اف تاع هاد لا بريزونطاسيون نعطيه لكم ونبارطاجي لكم لونجسترمون اللي درناه اليوم. الوغ يجيكم الكود هنا واش راهو يشير هدايا يجي كان كود. هذا هو الكود اللي تبعتوه للتلاميذ باش يقدروا ياكسيديو لهذا القسم ديالك. فوالا القسم ديالكم هنا دوك باغ اكزومبل اوتيليزاسيون دو جوجل كلاس روم هذا جو لي انا اللي كرييتو. هنا
عندي هاو الكود تاعي باش نبعثه لكم. نقدروا ان شاء الله une autre fois ceux qui veulent nous rejoindre. انا راح ندير في شهر سبتمبر كل يوم سبت راح ندير 3 سوايع تاع براتيك. Voilà, tester ou نروحوا en ligne ensemble ندخلوا et tout ça pour créer le compte, la classe virtuelle, pour créer les salles في جوجل كلاس روم، pour créer la chaîne يوتيوب باش تيستيوها معانا. باغ اكزومبل تكونوا كرييتوها انت تبعتي لنا لي ليان ونحنا ندخلوا اي انسي دو سويت. دونك في هذوك لي سيونس اللي نديروها ان شاء الله شاك سامدي تاع لو موا دو سبتمبر توجور هكا لو سامدي ا 15. الوغ هنا تحطوا الكونتوني، وهنا كيما هنا راني بارطاجيت دي فيديو بارطاجيتهم هما بالعربيه، كانوا يحو اساتذه تاع اللغه العربيه تاع الكوليج وقيله في واحد المدرسه الخاصه. دونك عطيت لهم دي ليان لقيتهم في يوتيوب تاع لي فيديو كيفاش يفهموا بيان كيفاش تستعملي جوجل كلاس روم. فوالا دونك هنا الاضافه باسكو في جوجل كلاس روم تقدري كيما كنتو شايفين في السلايد اللي قبله يا دو تكست. هاد لو تكست هذا تقدري هنا تحطيه وميم طون تجيك واحد ليكون من تحت. دونك نشوفوها هنا هذه تاع اضافه. تقدري بعد تضيفي لهذاك القسم ان فيشي في درايف، تكوني حطيته في درايف فيه لي زيكزارسيس ولا فيه ان اكزامان ولا اي حاجه الملف، وهنا رابط تعطي لهم لو ليان باش يروحوا لكاش بلاصه في لو نت، ولا كاريمون تكليكي على يوتيوب باش تحطي لهم فيديو انت تكوني درتيها ولا فيديو تكوني لقيتيها في اليوتيوب وتصلح في هذاك الدرس اللي راكي تقريه انت. فوالا دونك وهنايا كملت انا لا بريزونطاسيون تاعي باسكو هاد لو باوربوينت سولوي كي انتريسي نقدر نبعثه لكم باسكو هذا انا تنجلي تيليشارجي من انترنت اي لي كومبلي من البدايه حتى الاحتراف هايل. ميم الا قديم شويه لا فيرسيون تاعو مي تو لي بارامتر اللي راهم الداخل يفهموهم اي سون توجور ا جور في لي فيرسيون جدد هادوما. دونك هذا واش ديروا باش تلقاو هذا بلوغر. هذا بلوغر il va vous permettre d'avoir un blog وين تقدروا ديروا à chaque fois تبوبليو دي زارتيكل تبارطاجيو avec des enseignants, des parents, des élèves, du contenu, des vidéos, des liens, tout ce que vous voulez. وكيفاش ديروه كيف تروحوا تكتبوا جوجل بلوغر في جوجل. واش ديروا باش تكرييو هاي لك كريي فوتر بلوغ. تكليكيو كي تكليكيو على كريي ان بلوغ تحطوا لو كونت تاعكم تاع جيميل. فوالا باغ انا نعاود ندخل بالكونت هذا تاع رشا وندير المود باس تاعها دونك وندخل. فوالا ديك تكونيكتاو بالجيميل تاعكم. اللي ما عندوش جيميل جو فو كونساي دو كريي ان كونت جيميل باسكو علاش كاع لي زوتي دو جوجل يمشوا بيان بالجيميل. دونك هكا باش ما تكسروش راسكم بزاف. هاولك دونك هاي لك نوفيل ارتيكل. هاي لك باغ اكزومبل ندخل انا لهاد الارتيكل باش نعاود نكتب فيه. فوالا سي تري سامبل. تبداو تبوبلييو وديروا ميتر ا جور كي تحبوا تشوفوا لابيرسيو منا. دونك نرجع باغ اكزومبل عندكم لي ستاتستيك، عندكم تقدروا تكرييو بليزيور باج. دايوغ لي راهي شايفه هذاك تاع كناب دي واقيلا لي كور دونسينيومون ا ديستانس راهم دايرين ان بلوغ ببلوغر. روحوا شوفوه كيفاش عامل اي سي غراتوي. دونك تقدروا تكونوا عندكم ان سيت انترنت اللي تحطوا فيه الكونتوني تاعكم لي بوبليكاسيون اي تو سا فوالا ديريكتومون ببلوغر. نرجع نكليكي على ايدوكا بلاي كيف هاي لك. Alors je vous laisse découvrir. على بالكم انايا جي ايتي très contente كي ديكوفريتو. علاش باسكو j'avais des jeux كنت دايرتهم en flash des jeux éducatifs alors que هنا toutes les activités راح نسيي لكم واحد برك وشوفوا. par exemple نسيو le plus facile هذاك كاين bon il y en a beaucoup vous pouvez aller voir ce qui se présente. la chambre allez هذا il est facile. دوك تشوفوا كيفاش عامل une armoire. je clique. Voilà. Un coussin. L'essentiel, هنا كاين des quiz de toutes sortes. Par exemple, passé composé ou imparfait, on peut compléter. Choisir هادوما. Quand, alors pas de vélo, chalet toujours pas. Donc voilà, pour les profs de français, d'anglais, pour faire corriger. Donc هنايا, par exemple, quand je n'avais pas de vélo, j'allais toujours à pied. J'allais normalement, j'allais هنا. فوالا دونك عندكم هاد لي جو ايدوكاتيف مانيفيك. هادية وبيان سور كي تكون عندكم كونت جوجل تدخلوا بجوجل وتروحوا للكونت تاعكم
Voilà, donc un an plus tard, je veux pas de compte premium. Avec un compte gratuit, je peux créer une activité. Je clique sur créer l'activité ou نخير soit هكذا mot fléché. L'essentiel, il y a plein de propositions. Je vous conseille à tous d'aller créer un blog, donc avec Blogueur, et créer un compte Hnaf et du Play et tester les jeux. Tester les jeux parce qu'ils sont magnifiques. Vous pourrez les partager avec vos élèves.